السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد فيديو على قناتي قناة رانيا في أول يوم من أيام رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحة العافية للجميع إن شاء الله. اليوم بغيتكم ترافقوني تحضيرات الفطور، وغنبدا إن شاء الله بالحريرة الحمراء. الحريرة الحمراء غادي نحتاجو الحمص، القزبر مدقوق هو والكرافس، معلقه ديال السمن، سكينشبير، الابزار، التحميره، الملحه، صلصه طماطم اللي كنت حضرت معاكم. غنخلي لكم اللين ديالها في رابط الوصف. عندنا بصله محكوكه، عندنا العدس والشعريه والمعدنوس. على بركه الله نبداو تحضيرات الحريره ديالنا. كنديروا الحمص، كنضيفوا ليه القزبر والكرافس اللي مقطعين ومطحونين باش كيعطيو الريحه اكثر. عندنا التوابل، عندنا بصله، وعندنا صلصه طماطم. غادي نروي الجميع ونردو فوق البوطه. بالنسبه هنا انا كنديرو في الماء، كنخليه يفزك على ما كطيب لي الحريره ديالي، حيت الا درتيه مع الحمص من الاول فهو كيطيب وكيطلع غير القشور ديالو الفوق. ملي كنبغيو نضيفو الشعريه والعدس فحنا ملي كنبغيو نضيفو الشعريه والربيع فحنا كنضيفو العدس مع الطحين. نديرو الحريره ديالنا طيب ونتلاقاو من نبغيو نديرو لها الطحين. من بعد ما درت الحريره ديالي فوق البوطه كطيب، بغيت نحضر معكم صبيعات ديال الكفته وبطاطا. على بركه الله. عندي الربعه ديال الكفته، عندي بطاطا كبيره محكوكه، عندي قزبر ومعدنوس مدقوقين، عندي التحميره، الملحه، الكمون، الابزار وبصله محكوكه. كنخلطوا الجميع من بعد ما عجننا الخليط مزيان فاحنا كنديروهم على شكل صبيعات على هذا الشكل. كنخليهم حتى لاخر لحظه، كندخلوهم الفران قبل التقديم ثلث ساعه. نكمل معكم الصبيعات، نسالي ونشوف شنو نحضروا لهذا اليوم ان شاء الله. ديال الكفته ديال البطاطا على هذا الشكل كنخليوها ترتاح، وندوزو دابا نصاوبوا البيتزا ان شاء الله. بالنسبه للبيتزا لاباط فانا ديجا حضرتها معكم. كاينه هنايا الصلصه اللي ديجا حضرنا حتى هي، كنزيدوا لها الزعتر. عندنا الفلفله مقطعه بالالوان، كنديرها شويه في المجمد وكنحيدها باش ما كتبقاش قاصحه وما كتبقاش دير داك الصوت ملي كتاكليها كتبقى تغزغز اللي كنقولوا. عندي هنايا الكفته مشحره مع شويه البصله والربيع والملحه والبزار والفرomage والزيتون التزيين. على بركه الله نبدا.
نديرو الصلصه هي الاولى، كنديرو كفته. بالنسبه للكفته اختياري، اللي بغى يدير الدجاج، اللي بغى يدير الحوت. على هذا الشكل كنضيفو شويه ديال الفلفله الوان. من بعد كنضيفو الفرماج ديالنا على هذا الشكل. والتزيين كنزيتو الزيتونه كنزينو بها على هذا الشكل. نكمل البيتزات ديالي ونتلاقاو. شوفوا من بعد ما كملت البيتزا ديالي فهي كتجي على هذا الشكل. ندوزو دابا شوفوا الحريره ديالي. من بعد ما طابت فحنا كنضيفوا ليها العدس اللي كنا في الزقنه، كنخليوها تطبخ شويه على ما نوجد الطحين. من بعد ما وجدت الطحين درت 3 د المعالق ديال الطحين، شويه د الماء وطحنتهم. كنضيفوا الطحين مع التحريك، نبقاو نحركو. فحنا كنحركوها غير كتبقى تطبخ. كنضيفوا الشعريه ديالنا وكنضيفوا المعدنوس اللي كيكون مدقوق، كتطبخ شويه وكنطفيو عليها. من بعد ما بدات الحريره ديالي كتطبخ، من بعد ما زدت لها الشعريه شي 3 دقائق، فحنا كنضيفوا المعدنوس، كنخليها تطبخ شويه ونطفي على الحريره ديالي. هي وجدت. من بعد الحريره ديالي ما طابت فكتجي على هذا الشكل. طفيو عليها. دابا ندوزو نصاوبو العصير. العصير غادي نديرو بالروح د الحامض اللي غادي ننزل لكم الوصفه اليوم ان شاء الله. غادي ننزل لكم الطريقه باش نصاوبو الروح ديال الحامض ب3 كيلو ديال الحامض و2 كيلو سنيده ان شاء الله. عندي كاس د العنبه ديال روح د الحامض، ايطرو د الماء، وكنسموه بالمونغ. فعصير الحامض فيه السكر. بالنسبه للعصير الثاني غادي ندير الحليب والفريز و3 د المعالق السنيده. نحضر العصير ديالي ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما كملت العصير ديالي ودرتوه في الثلاجه يبرد، غادي نوجد دابا مسمنات معمرين على شكل بسيطلات صغار. بالنسبه للعجين فهو نفس العجين اللي كنت درت به مسمنات معمرين في الفران. اما بالنسبه للحشو فانا درت هنا الدجاج، طيبته في كوكوت مع ورقه سيدنا موسى والملح والبزار وعصير الحامض، شويه الزيت وكاس د الماء. منين طاب قطعته وزدت عليه الكروفيت اللي نقيت وصوطيت، يعني شحرت مع شويه ديال الزبده والملح والبزار. اما بالنسبه للقشور ديال الكروفيت فطيبتهم وفيهم الزكت الشعريه الصينيه. كنخلط كل شيء وكنضيف ليهم الحامض والفرماج حمر محكوك وشويه القزبر ومعدنوس. بالنسبه للحامض فهو حامض المصير على بركه الله. بالنسبه للعجين بعد ما طلقناه على هذا الشكل فاحنا كنديروه في زليفه على هذا الشكل وكنديروا فيه الحشو.
من بعد كنجبدو بهذه الطريقه باش ما يجيناش من الفوق او بليطو من التحت غليظه. حنا كنقادوها باش تجي بشكل دائري، كنحطوها على هذا الشكل، فهي كتجي على هذا الشكل. نكمل العجين ديالي ونتلاقاو ان شاء الله. الفطور ديالي من بعد ما وجدت كيجي على هذا الشكل. هادو البيتزا اللي حضرنا، هادو حنشات معمرين بالكروفيت والدجاج، هادو صبيعات ديال الكفته وبطاطا، حريره، وهذه كيكه عاديه، كيكه عاديه غير درنا لها الكوك ودانون الوسط منه، والعصير ديالنا من بعد ما برد. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي ديال هذا النهار، ورمضان مبارك سعيد وصيام مقبول ان شاء الله.